السلام عليكم الإخوان، الأخوات، الذكور، الإناث، الشباب، الشابات، الشارفين بحالي، الشرفات، حياكم الله ونصركم وأيدكم. إخواني أخواتي، شوف إلا جيتي تتفرج عندي في ال live، تكال هذيك السهم الفوق، تابونا معايا، تكالي على القليب ديالي ودوز عندي تتفرج مع راسك. أخي أختي المحترمة، أنا هو المقدم شخصيا. هاد المقدم شخصيا بزاف د الناس ما عارفينهاش، كل واحد وشنو كيقول لي. كاين اللي كيقول لي المقدم ديال الحومه على سبيل المثال، بحال الاخوان اللي كاينه في المغرب. كاين اللي كيقول لي المختار في الدول بحال الاردن، بحال السعودية، بحال اليمن، كيقولوا لي المختار. ولكن الاخوان هذا الاسم اسم ديال الشهرة ديالي انا هو اللي خصني نشرحو. بالحق ما باغيش نشرح لهم هاد شنو هو المقدم. المقدم فيها انواع متعددة ديال المقدمين. كاينه مقدم الصربه، كاينه المقدم ديال الحومه، كاينه المقدم مقدم مقدم، راه كاينه واحد العدد كبير. ولكن الاسم ديالي انا المقدم ما باغيش نقولو. علاش؟ لان ديال الشهرة خاصني تجي عندي شي تلفازه او لا شي اذاعة كبيرة دير معايا اتصالات ولا دير معايا استجواب، عادي يمكن لي نشرح لها المعنى ديال المقدم اللي كنشرحها انا، اللي كنقولها انا على طريق التلفازه ديالي. OK. المسالة الثانية كما كتعرفوا انا كنتضايق بزاف ديال التعاليق، كيقولوا لي انت شارف، انت عارف. علاش قلت لكم انا في الاول؟ قلت لكم بحال اللي شارف بحالي. هما هاد الناس هادو اللي كيقولوا لي شارف سياتيهم زمان، ياتيهم زمان تا هما غيشرفوا بحالي، تا هما ما يجبروش كيفاش يتمتعوا كما كنتمتع انا بالشرف ديالي. فهمتوا الاخوان؟ هنا كنقول لكم دوزوا عندي ال live، تجبروني حال، واجيو تبرعوا، ضحكوا، نشطوا، مولا هربي باش نبقى دايما شارف بحالي. يلا.